داو فمك داك السوق اللي كدير في الشارع يضربك شي واحد. بقاش دير داك السوقان في ال chantier، انت كتغوت، بقى ديها في خوك ياك. داك السوقان اللي كيدير راه ماشي سوقان. كاين كيقول لك سربي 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 سربي، تيقول لك دير لي واحد اربعة وسربي سربي. انا ما كاين هنا خويا بيتسنى والو، واش تسناش بغا لك هذا؟ الا غير هو بوحدو اللي عليه الصاد، بوحدو اللي انسان. كيمشيو للسناكات كيجلسوا تما ساعة المكانة كيتسناو. الله الله، الدنيا كتصفر الاخوان، الله الا كتصفر الدنيا بالله. المهم اليوم اللهم بارك لنا الحرارة ديال بصح. والفرده والفرده، قول شي كلمة الفرده، قول شي كلمة كلمة. تحية les fans ديالي تاع ايوب. السلام عليكم. السيد هذا راه تبارك الله راه ما كاينش شي واحد اللي كيدير هذا المحتوى اللي كيدير في التشيره، يعني حيث انه ابوناو مع هذا السيد هذا. اللهم بارك. راه الصيف هذا. شوف التوع ما خارجين لا عبد الله. لا حنا 46 درجه. حنا مبحرين عشيري. مبحرين. حنا يا مبحرين غادي مع البحر ولا؟ الصباح، مع الصباح اللهم بارك. كنمشي للبحر. الناس مشاو للبحر كلشي، ولكن حنا اخويا كنتسولاجا. حنا الخدمة اخويا، الخدمة. خدم. الخدمة دابا الخدمة بالليل ما كتعيا. تجيش بالساهل. كتعيا. ولكن شوف ان شاء وحنا الله راه ما كنتصيفوش، ما حنا ما الصيف تاع كنتصيفوش في الصيف. 2030 غادي ان شاء الله غادي شكون اللي تبحر قال في لنا تايلاند. شكون اللي قال لنا انت نعيشوا من هنا 2030؟ الا عشتي غتبحر في تايلاند ولا يقدر لا لا الصيف لا، الجاي. 2030 كاين كاس العالم في المغرب. يعني تايلاند غتجي للمغرب. ولاد اكادير، حنا ولاد اكادير ما ولاد كنتصيفوش أكادير. في شهر 8 شهر 6 في طاوي. الصيف. حنا كنتصيفوا بعد الصيف. شهر واحد. لا، نتصيفوا في شهر 9 في الدخول المدرسي الى غير ذلك. ال départ ديالك. voilà. فهمتك سي عبد الله، الله يسهل Thank عليك. you, merci. الله يحفظك، merci، thank you تنمير. المهم دابا الاخوان غادي نمشيو للسويقه باش نتقداو داكشي اللي خصنا، ولكن نمشيو هو الاول للمحلبه. لا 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 لا، غادي نمشيو هو الاول، نمشيو هو الاول للسويقه باش نتقدى نكوموندي هو الاول الخضرة ديالي، عاد غادي نمشي للمول نتقدى باش نتقدى، عاد غنمشي نفطر. عرفتي اللهم بارك الاخوان، اقسم بالله الا هاد الشمس كتحرقك بالله. تمشي لمول الحانوت، مول الحانوت سدا مسكين، مول الحانوت سدا الاخوان. بيصدو يوك كوك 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 كوك. انا فيها خير. المشكلة الاخوان حنا هاد الحرارة هذه ديال كتكون في اكادير كتكون مرة في 3 سنين تقريبا. كانت في 2023 50 درجه. عندنا l'humidité هنايا كاين بزاف ديال الحوايج، كاين الرطوبة، يعني هاد الحرارة ديال الاخوان كتكون في اكادير ما كتجيش معنا حنايا. هذيك الرطوبة مشكلة كتسببها في الامراض وشحال من حاجة، ماشي بحال الحرارة ديال مراكش بني ملال الى غير ذلك. الحرارة كتكون زوينة عندهم تما، وهنايا الحرارة الا جات كتجي مرة واحد 3 ايام 46 درجه 50 درجه. كتسنى الطوبيس مبوق بالناس. اش كيدير؟ نمشي للبحر ضروري، ما دي معاك والو، solo solo واحد اخر. عرفتي يحسن عوانة غير الناس اللي كيخدموا في البني هنايا، الله يحسن العوان ديالهم اقسم بالله. بص عرفتي شفتهم البارح الاخوان خدامين والله الا كيبقاو فيا اقسم بالله. دابا الاخوان داخلين السويقه ديال التشيره نمشيو نتقداو. الاخوان دابا جينا عند السي حسن في السويقه ديال التشيره، كيبيع لنا السفرجل. السفرجل السفرجل ولا السفرجل؟ الفرج اللي ما ترجل. ما ترجل كيجي ترجل. المهم الاخوان ديما كنتقدى عند السي حسن خضيره كلشي ناضي اللهم بارك، خضيره نقيقيه باقي السلعة اللهم بارك. السويقه ديال التشيره جا عند السي حسن يجي يتقدى عنده. ومع المهوري مع جار. هو السي المهوري، تعالى لك السي المهوري. السي حسن دابا من الاخر لا يؤمن احد منكم حتى يحب لاخيه كما يحب لنفسه. نفسي هذا اللي بيدير خير انا راس كبير. حسن هذه بحال مع عشرين راه نفس السلعة اللي كيبيعوا، ولكن ما كاينش ديك بحال العداوة. الخوت خصني حاجة ماشي داكشي تمشي كتشوفو في التلفازه هذاك الشيء ما لا خصني حاجة ماشي نجزها تما، خصني حاجة تجي سنة. هذا دابا السي حسن من الاخر مرحبا. وجدتي لي خيزو بطاطا ديالي. الشيطان صحيح على الشيطان. ما باش بقى يومي. اليوم غدا كاين repos، غدا ما غاديش نصدق انا اليوم غنصدق، اليوم الحد غدا اثنين. لا لا منين جا هذا؟ هذاك واش هذا واش صفار ولا خضار ولا سميتو سروج سروج سروج. الفيروج. سروج سروج. سيروج. عمركم الاخوان شفتوا هذا؟ السلام عليكم، الله يعطيك الخير، شو مزيان، الله ينورك. السلام عليكم. الله تجاوز ايوا شي برد هنا يلا اخويا، شي برد هنا. غادي شحال ديال الازرق. شوف غدير واحد المزيان زوين. هي مرحبا. غادي يدخل فرش لي. ماشي مشكل. اش يدخل فرش لي. الكلمة فين؟ الكلمة فين؟ الكلمة ها الكلمة. والله الا بارد هنا، يا سلام. وجينا بعدا السليعه، عطينا السليعه دابا. الله دابا الله نمشي ندير الدار، عاد نمشي نفطر. كما القاعدة. كما القاعدة. والله الا بارد هنا ودي جواد واه حتى واحد الفرق بين هنا وهنا، هنا وهنا، سبحان الله العظيم. كاين الفرق، كاين الفرق. دابا الحرارة شحال؟ ها شي 46 47 واخيرا. 30. 30. ويا واش مريض انت؟ جلستي هنا جواد في البرد هنايا، صافي ولفتي البرود. تكون هزة. اخوان، انا بعد ما قديت، مشيت قديت البطاطا، قديت الخضرة ديالي كامله، غادي نوجد ان شاء الله العشية الخدمه. دابا عاد غادي نمشي نفطر. يحمى الحال، الدنيا كتصفر عاوتاني والله. واه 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 والله عليك الوالدين والتيس العربي. واه اللهم بارك. عسيله حره ديالك، حره ديال اللوز. واه اللهم بارك، بركان، اللهم بارك. وبشحال عرفتوا الاخوان هذا الفطور هذا؟ عرفتوا الفطور هذا الاخوان؟ وراه غير 12 درهم، 12 درهم، 13 درهم تقريبا. ديما كناكل هنا البيض طلع ليا في الراس. بطبيعة الحال الاخوان ما غاديش نساو صلاة الظهر في الوقت ديالها. المهم الاخوان راه كنعمروا هاد البواد هادو ديال الماء اللي الجامع الجيل خاويين ديال المبردات، كيبردوا الماء. الاخوان شحال ديال الاجر في هذا الخير هذا، اقسم بالله. باش انا كتعمر على القراية ديال الماء كتعمرهم في الجامع، راه واحد الاجر بزاف. هي الثلاجة الاخوان، هذه الاولى والثانية راه كاينه في جهة اخرى. ان شاء الله كي دايرة، اللهم بارك. دابا راه وصلت الوقت الخدمة الاخوان. دابا ان شاء الله كنبريباري دابا في الكروسه، غنجيب les salades لعيبات. المهم راه وجدت شي حاجه، المهم دابا بقاو لي هاد les salades ندخلهم هنايا، والعصير حتى هو راه صوبتو. كما كتعرفوا راه الحرارة خاص العصير يكون بارد. البطاطا، الروز، خيزو، كلشي مسلوق، حتى حنا تسلقنا في هذا الصاد هذا. اكثر حاجة ترد معايا البال في هذا الصاد هذا هي الماكله، خاص ترد البال لشي حاجة بسيطة. عاد دابا صوبت العصير، كيبان لي غادي نمشي نجيب عاوتاني السلعة باش نصوب عاوتاني العصير واحد اخر. البارح سالي العصير مع المغرب، فاش جاو الناس يشريو العصير ما لقاوش. منا وفيها منا وفيها. الجو عندنا حنا هنا في اكادير في شكل مقلوب، والله الا مقلوب والله. الا دوز هنا خاصك ال permis، والله العظيم باش ما تضرب حتى حاجة. ايوا الاخوان دابا راه وصلنا للبليصه ديالتنا، كنوجدوا اي حاجة غادي نوجدوها دابا ان شاء الله. بين ما يجي مول الخبز ويجيب لنا الخبز. ها هو سبحان الله العظيم العمر ديالو طويل. كاين ساندويتش ان شاء الله، كاين كلشي. اخوان سبحان الله العظيم في هذا الصاد هذا حاس التليفون باش انا نصور لكم قطعت لي شحال من لقطة. التليفون une fois كيحس بالسخونيه كيطفى. كاين شي لقطات زوينين كيمشيو. الاخوان صوب انا الساندويتش ديالي نقصيه هو الاول. الاخوان عرفتي هذا الصاد والله العظيم ملي كيدير الجوع ندير واحد الساندويتش يكون اونتي كعباس. مع بديت اللهم بارك كيجيو عندي الناس، كاين كيقول لك سربي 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 سربي، تيقول لك دير لي واحد اربعة وسربي سربي. قلت له انا ما كاين هنا اخا بيتسنى هو واش تسناش بغا لك هذا غير هو بوحدو اللي عليه الصاد، بوحدو اللي انسان. كاين بعض الناس الله يهديهم، اقسم بالله الله يهديهم، كيصحابوا واش انت خدام بالماكينه، كيمشيو للسناكات كيجلسوا تما ساعة المكانة كيتسناو. والله العظيم الا ساعة المكانة كيتسناو شي بيتزا ولا شي تاكوز يطيب ولا مع الزوا فمك. داك السوق اللي كدير في الشارع يضربك شي واحد، بقاش دير داك السوقان في ال chantier، انت كتغوت ديها في خوك ياك. داك السوقان اللي كيدير راه ماشي سوقان، جيبوها بريوسكم اصاحبي. داك السوقان ما كيديروش ناس الدراري الله يهديهم والله. الساندويتش الاخوان اللي كندير دابا ديالي راه بحالو بحال ديال الناس اخرين، بحال ماشي زعما راه الساندويتش ديالي هذا خاص نتهلا فيه، لا بحالو بحال ديال الناس. في واحد جا عندي كنتهلا فيه، بعض المرات انا كنقمع راسي في الساندويتش. المهم بخصوص الناس اللي باغيين يجيو عندي الاخوان، هذا هو الشارع الرئيسي ديال مدينة الدشيره، هذه هي الدشيره، هذه هو الشارع الرئيسي، هذا هو الشارع الرئيسي الاخوان. شفتوه هذيك الساحة الحفلات، هذيك الساحة ديال الدشيره، هي القيصريه السعادة اللي حدا البنك الشعبي، البنك الشعبي هي القيصريه، انا كنكون قدام القيصريه الاخوان. بسم الله دابا ما كنطحن الاخوان، ناقصه شي حاجة الاخوان. عويسي الاخوان عويسي، نعم غنجلس الاخوان تاع ناكل على خاطري.